بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم عن محولات التيار current transformers. طبعا أول ما نتكلم عن محول التيار الكل هيقول إن ده وظيفته يحول قيمة التيارات العالية إلى قيم منخفضة، على سبيل المثال زي مثلا 600 على 1 عشان تناسب أجهزة القياس والوقاية. ده كلام صحيح، لكن مش ده أساس استخدام محول التيار. ليه أساس واحد هنعرف إيه فايدته دلوقتي. على سبيل المثال لو عندي حمل معين وليكن لامب مصباح كهربي وعايز أقيس الأمبير بتاعه، بعمل إيه؟ بركب أميتر توالي في الدايرة. أدي بس سواء كان أنالوج أو ديجيتال أميتر. طيب لو عندي موتورز وعايز أقيس الأمبير اللي ماشي في أي فازة، برضو بركب أميتر على التوالي، سواء كان أنالوج أميتر أو ديجيتال أميتر. طب لو عندي مجموعة موتورز وعايز أقيس الأمبير في الدايرة، برضو نفس الفكرة، بركب أميتر سيريز على أي فازة أو لكل فازة أميتر. لو عندي مجموعة موتورز ممكن الأميتر اللي عندي يقرأ حوالي فوق ال 100 أمبير، فوق ال 150 أمبير، وبركب أميتر مباشرة سيريز في الدايرة. خلينا فاكرين الرقم اللي هو كام؟ اللي هو 150 أمبير. ما بستخدمش أي حاجة مع جهاز الأميتر، سواء كان ديجيتال زي اللي قدامنا أو أنالوج أميتر. والرقم عندي ممكن أعدي 100 أمبير أو 150 أمبير. طيب لو جينا عندي محول 220 كيلو فولت على 66 كيلو فولت وقدرته 40 ميجا فولت أمبير، عرفنا قبل كده إن الفول لود في ناحية البرايمري ال 220 105 أمبير، والفول لود أمبير في ناحية السكندري 350 أمبير. يعني معنى كده إن 105 أمبير أو 305 أمبير المفروض إن هي قيم صغيرة علشان أحب أركب أميتر في الدايرة. فهل لو المحول دوت موجود عندي كده، ادي الجانب بتاع ال 220 كيلو فولت سايد، وادي الجانب بتاع 66 كيلو فولت، وادي لو المحول دوت متحمل فول لود يعني 40 ميجا فولت امبير، الفول لود كرنت 105 والفول لود كرنت بتاع 66 350. هل معنى كده اقدر اركب اميتر سواء كان ديجيتال او انالوج سيريز مع الخط عندي؟ طبعا مستحيل. طب مستحيل ليه؟ على الرغم ان القيم اللي عندي 105 امبير او 305 او 350، يعني مش قيم بالالافات مثلا. يبقى جينا لموضوع هنا الجهود. يبقى الاميترز اللي عندي او اجهزه القياس بصفه عامه تقدر تقيس مئات او الاف الامبيرات، ولكن العزل اللي عندي هنا اخره 600 فولت او 1000 فولت. يبقى المشكله في قياس الامبير او المشكله عندي الاساسيه في اجهزه القياس هي موضوع العزل، ان الاجهزه ديت معزوله على اساس 1000 فولت او بعض المواصفات تقول لك حتى 600 فولت. وهنا بيجي وظيفه محول التيار اللي هو اساسا بركبه في الدايره قبل موضوع ان هو يخفض لي الامبيرات او التيار العالي الى قيم صغيره. ده لازم اركب محول تيار اللي هو السي تي علشان يناسب الجهود العاليه، سواء كانت جهود فائقه او عاليه او متوسطه. طيب مين هو محول التيار؟ محول التيار اساسا بيركب في جميع الجهود توالي في الدايره او توالي في الخط، سواء كان جهود فائقه او الجهود العاليه او المتوسطه. ومن خلال الجهود ديت وان هو بيتعامل مع العزل العالي دوت بيقدر يخفض لي الامبيرات او التيارات العاليه الى قيم منخفضه تناسب اجهزه القياس واجهزه الوقايه اللي بتتعامل مع جهود منخفضه. طيب محول التيار بيتكون من ايه؟ محول التيار بصوره مبسطه بيتكون عندي من الكور او القلب، ده مصنوع من الصلب السيليكوني ويمثل الدائره المغناطيسيه. تاني حاجه الملف الابتدائي اللي بيركب توالي في الدايره، وغالبا بيكون
من مساحة مقطع كبير عشان يتحمل الأمبير العالي اللي هو بآلاف الأمبيرات حسب قيم الأحمال أو قيم المحولات أو قيم الدوائر. الحاجة التانية ممكن يركب توالي في الدايرة حسب نوعه، إن أنا بقطع الكابل أو الموصل اللي هركب عليه محول التيار، أو بيركب زي ما قدامنا بالظبط كده بطريقة الرنج زي ما هنعرف كمان شوية. طيب الحاجة الثالثة لتركيب محول التيار الملف الثانوي أو السكندري، دي عبارة عن عدد كبير من اللفات من سلك معزول، وده اللي بركب على الأطراف بتاعته أجهزة القياس أو أجهزة الوقاية. طبعا ادي أجهزة القياس وأجهزة الوقاية اللي بتركب على أطراف الملف الثانوي. طيب لما أحب أشتري محول تيار المفروض إن في مواصفات فنية بشتري على أساسها محولات التيار. ادي عندي لما اروح اشتري محول تيار بلاقي اول حاجه مطلوبه مني ايه هو البرايمري كارنت او مقنن التيار الابتدائي. يعني الملف الابتدائي يتحمل او مساحه المقطع اللي انا محتاجها تتحمل قيمه امبير عالي اللي عندي كام، هل 600 هل 1200 هل 2500، دي كلها قيم للتيارات الابتدائي. طيب التيار دوت اللي هو بيكون ناتج عن ايه؟ يا اما تيار حمل او تيار قصل او تيار عطل معين. طيب تاني من تاني حاجه من المواصفات اللي هشتري على اساسها محول التيار الثانوي. انت عايز الابتدائي مثلا 1000 او 2500 ده برايمري خلاص. السكندري بقى انت عايزه قيم كام؟ غالبا هم قيمتين المشهورين، يا اما 5 امبير او 1 امبير. لازم نعرف ان الواحد امبير والخمسة امبير ده بتعتمد على التيار اللي ماشي في الابتدائي. يعني التيار لو انا جبت محول تيار 1000 امبير على اساسه بيكون 5 امبير في الثانوي. طيب نسبة التحويل خلاص عرفنا المحول التيار الابتدائي البرايمري على التيار الثانوي السكندري. على سبيل المثال لو عندي محول تيار 600 على 5 يبقى نسبة التحويل اللي عندي 600 على 5. طيب لازم نعرف حاجة أساسية وضرورية جدا. التيار اللي بيمر في البرايمري بينتج عنه تيار مغناطة، وده بينشأ في البرايمري بس. التيار دوت بيتسبب لي في حدوث خطأ ايرور. الخطأ دوت بيكون في نسبة التحويل. يعني ايه؟ يعني انا حضرتك لما اروح اشتري كارنت ترانسفورمر محول تيار ومكتوب عليه ان دوت 100 على 5 بسبب حدوث تيار المغناطة، ان لو مر عندي في البرايمري 100 امبير مش هيكونوا 5 امبير في السكندري. ليه مش هيكونوا 5 امبير في السكندري؟ بسبب حدوث الايرور في نسبة التحويل. يبقى الايرور اللي بيحصل عندي عبارة عن 2 ايرور. ايرور في قيمة السكندري ان ال5 امبير اللي مكتوبة على النيم بليت مش هتكون في الحقيقي 5 امبير. الحاجة التانية حدوث فيز شيفت او فيز ديسبيسمنت. بمعنى ايه؟ بمعنى احنا اتكلمنا زمان ان الزاوية ما بين البرايمري والسكندري في الواقع ما هي الا زمن، وبالتالي الزاوية اللي انا مشتري على اساسها محول التيار اللي هي في الواقع تعني زمن هيحصل فيها برضو ايه؟ هيحدث فيها ايرور، مش هتبقى زي القيم الحقيقية. طيب مين هو ولا ايه هو اقصى خطأ ماكسيمم ايرور مسموح بيه؟ لما اتكلم عن اقصى خطأ يبقى هتكلم عن درجة الدقة اللي هي الاكيورسي كلاس لمحول التيار، ودي برضو من ضمن او اهم المواصفات اللي بشتري على اساسها محول ايه؟ التيار، واللي بتفرق في السعر كتير جدا. لازم اعرف ان محول التيار اللي بشتري على اساسه اجهزة الوقاية اللي هيستخدم لاجهزة الوقاية الدقة بتاعت الخطأ هتبقى غير الاجهزة المستخدمة للقياس. ودايما اجهزة القياس بتبقى دقيقة جدا، نسبة الخطأ فيها قليل جدا، على سبيل المثال 0.5%، لان ده بيقيس لي التيارات العادية. لو 100 امبير يبقى 100 ونص، 100 الا نص، يبقى كله في حدود النص
في المية بالنسبة لأجهزة ايه القياس. لكن بخصوص أجهزة الوقاية طبعا دي كلها أجهزة تتعامل مع شرطات أو تيارات عالية جدا، ممكن 5 أضعاف أو 10 أضعاف الريتد كارنت، فبالتالي الخطأ أو الايرور أو الاكيورسي اللي عندي ممكن تكون 5% أو تعدي 5% حسب القيم اللي أنا بختارها. وبالتالي درجة الدقة الاكيورسي لما تكون نص في المية لأجهزة القياس، ايه اللي بحدد لي النص ولا الخمسة؟ يعني ايه الفرق في محول التيار اللي خلى هنا نص واللي خلى هنا 5%؟ الكور ده الأساس، إن الكور اللي في الدقة نص في المية بيكون مصنوع مثلا من الحديد والنيكل اللي هو الكفاءة العالية، بينما السي تي اللي بيستخدم في أجهزة الوقاية ودقته 5% بيكون من مواد أقل كفاءة من الكور بتاع أجهزة إيه؟ القياس. طيب من ضمن الحاجات اللي بشتري على أساسها محول التيار واللي هي ترجع للبند اللي فات اللي هو معامل حدود الدقة، الاكيورسي ليميت فاكتور. طبعا الموضوع دوت او المواصفة دي بالذات تخص محولات التيار اللي خاصة باجهزة ايه الوقاية، يعني الاكيورسي ليميت فاكتور ده يخص اجهزة ايه الوقاية. ده افهم منه ايه او بيهمني في ايه؟ ده بيديني انديكيشن، معناه ان اقصى تيار يمر في الابتدائي كام، بس بشرط ان التيار في السكندري ما يتأثرش، او بمعنى اصح ايه اقصى تيار ممكن يمر في البرايمري وما يحدثش تشبع للكور، اللي التشبع هيتسبب لي في تشوه لتيار الجانب الثانوي. فده بيحدد لي دقة القياس للبرايمري او للسكندري. على سبيل المثال لو عندي محول تيار سي تي 600 على 1، 5 ب 20، معنى 5 ب 20 يعني الاكيورسي ليميت فاكتور بتساوي 5. معناها ايه؟ الخمسة ديت اللي هي اكيورسي ليميت فاكتور. طب وال20 معناها لو مر عندي 20 ضعف التيار الابتدائي، لو حصل على سبيل المثال شورت، احنا اتكلمنا قلنا ده خاص باجهزه ايه الوقايه اللي كل تعاملها مع الشرطات وتيارات الكسر والاعطال. لو مر عندي تيار في الابتدائي قيمته 20 ضعف ال 600 يعني 12000 امبير، او 20 ضعف السكندري يعني 20 امبير، فإن دقة القياس اخرها ما تزيدش عن كام؟ عن 5%، لو مر 20 ضعف البرايمري او 20 ضعف السكندري. طيب اخر حاجة في مواصفة محول التيار حمل محول التيار او البيردن. معنى البيردن اللي خاصة بمحول التيار ان الاجهزة اللي اقدر اركبها على اطراف الملف الثانوي، هل جهاز، جهازين، 5 اجهزة، يبقى كل جهاز ليه حمل، ليه لود، يا اما فولت امبير او اوم، وبالتالي يبقى كل محول تيار ليه قيم مقاومات او قيم قدرات للاجهزة. ما ينفعش يكون عندي اوفر لود على محول التيار بلتزم بيها. وما ننساش ان بتكلم عن محول تيار، وبالتالي كل اجهزه القياس او الوقايه اللي بيتم تركيبها على السكندري بتكون كلها ايه سيريز توالي مع بعض، زي ما هنعرف كمان شويه. ادي عندي نيم بليت لمحول تيار جهد 11 كيلو فولت، ادي البرايمري كارنت 2500 امبير، التيار اللي هيمر في البرايمري 2500 امبير. طيب لازم نعرف ان دوت عندي ليه 2 سكندري، 2 ثانوي، اطراف خاصه باجهزه الميجرنج اجهزه القياس، والاطراف الثانيه خاصه باجهزه البروتكشن او الوقايه. اول سكندري اللي هو 5 امبير ده خاص باجهزه الميجرنج او القياس، ثاني سكندري 5 امبير خاص باجهزه ايه البروتكشن. طيب ادي الفولت امبير اللود او البيردن بتاع اجهزه القياس او الوقايه 30 فولت امبير في حاله اجهزه الميجرنج او اجهزه القياس، برضو الماكسيمم لود لاجهزه الوقايه 30 فولت امبير. طيب اشهر انواع محولات التيار اللي عندي او في السوق اللي عندي، محول التيار من نوع الشباك او الحلقي او الويندو او الرنج سي تي، اللي من خلالها زي ما احنا شايفين ادي اطراف الملف الثانوي، ادي اطراف الملف الثانوي اللي بيركب معاها اجهزه القياس او اجهزه ايه الوقايه،
وادي الكور. هنا ما بقطعش الموصل او الكابل اللي هيمر في الابتدائي، لكن بيركب على طول مباشره زي ما احنا شايفين كده، زي البوشنج اللي عندي، ما بحتاجش اقطع فيه الكابل او الموصل عشان اركبه في السي تي. تاني نوع محول التيار اللي هو البار سي تي. هنا بحتاج اقطع الكابل او بقطع البار اللي عندي او الموصل وبركبه توالي بين اطراف الملف الابتدائي في محول التيار اللي هو من نوع البار سي تي. وادي عندي اطراف الملف الثانوي اللي بركب معاه اجهزه القياس واجهزه ايه الوقايه، طرفين اجهزه وقايه وطرفين اجهزه ايه القياس. محول التيار اللي هو الاخير او المشهور ثالث الملفوف سي تي. ادي بالاشكال اللي قدامنا البرايمري، وادي اطراف الملف الثانوي. طيب محول التيار حسب الجهد، انا بختار محول تيار في دايره او في جهود 11 او 22 او 66 او 220 او 400، يبقى كل جهد هستخدم ليه اجهزه قياس لازم اشوف محول التيار اللي بيناسبها هيكون كام. ادي اطراف الملف الابتدائي اللي هي الامبيرات العاليه جدا، الاف الامبيرات على الجهود العاليه. وادي اطراف الملف الثانوي اللي هي 1 امبير او 5 امبير. نرجع تاني، يبقى احنا هنقيس ازاي في المحول اللي هو 220 على 66 40 ميجا فولت امبير الامبير البرايمري او امبير السكندري. يبقى ادي عندي السي تي اللي هو 220 كيلو فولت هيركب سيريز وتوالي لكل فازه. ادي عندي وليكن الفازه ار هيركب معاها سي تي سيريز في الدايره جهده 220 كيلو فولت، وبالتالي السكندري هيركب معاه اجهزه القياس اللي بتقيس لل 105 امبير اللي بتقدر تتعامل مع الجهود المنخفضه. نفس الكلام، ادي السكندري 66 كيلو فولت، محول تيار 66 كيلو فولت، وبرده السكندري اجهزه القياس اللي هتقيس لي 350 امبير. طيب هل انا بركب جهاز واحد بس قياس على السي تي؟ يعني عندي سي تي 600 على 5، سي تي 600 على 5، لو مر امبير 300 في البرايمري بتاع السي تي، معناها السكندري عندي كام؟ 300، يبقى نص ايه البرايمري، وبالتالي هيمر في اجهزه القياس نص السكندري، نص الخمس اللي هو 2.5 امبير. هل انا بركب جهاز واحد بس على اطراف السكندري؟ لا، بركب اكتر من جهاز، بس لازم يكونوا ايه سيريز في الدايره. ادي جهاز قياس انالوج او ديجيتال ايا كان. طيب بس ما انساش ان مجموع الاجهزه او مجموع الحمل بتاعهم ما يتعداش البردن اللي احنا قلنا عليها اللي هي بالفولت امبير. طيب ادي اطراف الملف الابتدائي وادي اطراف الملف الثانوي. لازم نعرف ان محول التيار دوت مش بيركب لاجهزه القياس بس، لا، ده كل كور يا اما قياس يا اما وقايه يا اما وقايه مختلفه تانية. وبالتالي عندي يبقى الكور بتاع القياس ليه دقه وليه ماده صنع مختلفه عن الكور بتاع الوقايه. يبقى لما اقول ان هنا الاكيورسي نص في المية وهنا الاكيورسي 5%، لازم اعرف ان دوت كور مختلف عن الكور الثاني، وبالتالي كل سكندري ليه كور مختلف او حسب الشركه او المصنع المنتج. بس دقه القياس بتختلف طبقا لاختلاف ماده صنع الكور سواء كان قياس او وقايه. ادي على سبيل المثال سي تي جهد 11 كيلو فولت، ادي بعرفني برضو ادي الكور وادي الملف الثانوي وادي الكور وادي الملف الثانوي، ده اجهزه القياس وده اجهزه الوقايه، ودي الاطراف اللي بوصل على اساسها اجهزه القياس او اجهزه ايه الوقايه. وادي عندي الملف الابتدائي سواء كان الكابل او كان البار اللي عندي بتركب سيريز في الاطراف ابتدائي. طيب بلاقي عندي النيم بليت لمحول التيار بالمواصفات اللي هي 600 على 5 على 5، البيردن 30 45، اكيورسي كلاس نص 5 بي. معناها ايه؟ معناها ان عندي اطراف البرايمري 600 امبير، معناها عندي ان في كور خاص باجهزه ايه القياس الميجرن 5 امبير، 30 فولت امبير دي مجموع اجهزه القياس اللي بتركب مجموع حملها، والاكيورسي نص في المية. الكور الثاني اللي هو خاص اطراف البروتكشن برضو السكندري بتاعه 5 امبير، مجموع اجهزه او المجموع حمل الاجهزه 45 فولت امبير اللي هي البيردن، والاكيورسي كلاس
بتاعه الاطراف البروتكشن 5%. طيب معنى كده ادي عندي 600 على 5 على 5 معناها 5 خاصه بالميجرنج و5 خاصه بالبروتكشن. لو هو 600 على 5 ومره عندي 300 امبير معناها 2.5 في السكندري مار في اجهزه القياس، و2.5 في السكندري خاص باجهزه ايه؟ البروتكشن. لكن ما ننساش ان الاكيورسي كلاس مش هتبقى 2.5، ممكن تقل نص في المية، وهنا ممكن تقل 5%. ادي عندي اجهزه القياس بتركب سيريز كلها مع بعض، واجهزه البروتكشن بتركب برضو سيريز، بحيث اضمن ان ال 2.5 امبير بتمر سيريز في جميع اجهزه القياس، وال 2.5 امبير بتمر سيريز في جميع اجهزه ايه؟ الوقايه. طيب ما ننساش ان مجموع الاجهزه لا تتعدى ال 30 فولت امبير طبقا للنيم بليت، والاكيورسي بتاعه ال 600 على 5 في القياس هي نص في المية، وهنا مجموع اجهزه الوقايه لا تتعدى 45 فولت امبير، والبروتكشن عندي ان الاكيورسي 5%. طيب محول التيار انا هختار بقى 600 على 1 ولا 600 على 5؟ هنعرف ازاي؟ ما ننساش ان انا عندي السكندري بيمر 5 امبير، ما ننساش ان ال 5 امبير مرورها في اسلاك السكندري بتعمل لي فولتج دروب اللي هو عباره عن تيار السكندري اللي هو 5 امبير مثلا او ايا كان قيمته كام في مقاومه الاسلاك. طيب هو فين محول التيار بيكون موجود فين؟ سواء كان عندي محطه او الدور او محطه اندور. لو محطه او الدور ادي مكان محول التيار، تمام، في الحوش او الدور، ماشي. وادي مكان اجهزه القياس والوقايه في مبنى مستقل، سواء كان اندور او الدور، مبنى مستقل تماما. وبالتالي المسافه ما بين محول التيار في المحطه الاندور او الدور زي اللي قدامنا الى الاسلاك واصله من المحول التيار دوت لعند اجهزه القياس او الوقايه اللي راكبه فين؟ في المبنى الكنترول او اللوحه اللي عندي. لو المسافه بتاعه الاسلاك اكبر من 30 متر، اكبر من 30 متر، يبقى ما ينفعش استخدم غير محول تيار ليه سكندري 1 امبير، لان عندي ما ننساش ان الفولتج دروب عباره عن الاي في الزد او الاي في الار مقاومه الاسلاك، وبالتالي لما ال1 امبير في الزد هتكون فولتج دروب اقل من ان هو 5 امبير في الزد. لكن لو المسافه عندي اقل من 30 متر مفيش مانع استخدم 1 امبير او 5 امبير. وبالتالي المسافه لما تزيد عن 30 متر ما بين محول التيار واجهزه القياس او الوقايه معناها عشان اتجنب حدوث فولتج دروب عالي في الاسلاك بستخدم 1 امبير. لو استخدمت ال5 امبير هيحدث فولتج دروب عالي جدا، وده اللي انا بتجنبه تماما. وشكرا.